هي سورية. استغفر الله. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. تفضل. يعني مو عرفانة اني انا سايق؟ اه؟ تفضل تفضل حتجنني. يلا يلا تعي. كيفك يا سوري؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ منيحة. ما اشتقتي لي؟ بلا. كم يوم صار لي ما شفتك؟ شهر. شهر ولي والله كثير، والله كثير يا سوري. شو بدنا نعمل؟ وين ابوكي؟ وين ابوكي؟ شو اخباركم؟ والله اشتقت لك كثير يا جوري انا. تعي لعندي، تعي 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 قولي لي الفضايح. واليوم جوري رح تقلي الفضايح كلياتها. okay اتفقنا؟ اتفقنا، بس ما عندي ولا فضيحة. كذابة كذابة، عندك كثير فضايح. هلا هلا شوي تاني بغريها بقصص تعطيني اياهم. يلا bye. كلامه صح، كلامه صح.